كوكو لي في. اليوم غندير واحد لو باني ساهل بزاف. غادي نخدم بهاد الخيط ديال الترابيلو ولا الكليم بالعربيه. وغادي نخدم نورمالمون ترابيلو كنخدمو به لي ساك لي باني لي بحال هكا دي بورت سيرفييت بزاف د الحوايج. وهاد الترابيلو كتخدم ديما بلي كروشي كبار. بحال هاد لو كروشي نيميرو 10 رقم 10. باش نخدم بهاد الترابيلو غادي نخدم واحد السله دائريه، يعني غادي ندير الحلقه العجيبه ولا لو سيركل ماجيك. كيفاش كندير لو سيركل ماجيك؟ الا مشيتو الدرس رقم 1 او رقم 3 غتلقاو فيه شارحه الطريقه ديال الحلقه العجيبه. اذا غادي ندير بحال هكا، غادي عندي حلقه، غادي ندخل لو كروشي، غنخرج الخيط اي فوالا. دونك غادي ندير هنا، غادي ناخد هنا، غادي ندير واحد. دابا هنا غندير غرز الحشو في هاد الحلقه، جوج، غندير 6 ديال غرز الحشو، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة. غناخد هاد الخيط لهنا وغادي نزير باش نجمع هاد الحلقه فوالا هكذا. من بعد غنمشي لهاد السلسله رقم 1 هنا، وغادي ندخل لو كروشي هنا باش نسدها، وغادي ندير بحال المنزلقه هنا. دونك هنا عندي سيركل ماجيك فيه 6 ديال الحلقات ديال 6 الغرزات ديال الحشو. من بعد غندير سلسله وغندير جوج، غندير تزايد، غندير جوج هنا، جوج في كل غرزه. يعني كل غرزه هنا غندير فيها تزايد جوج. اذا وصلت للغرزه الاخيره انا درت فيها جوج. من بعد غنمشي هنا، دابا الاول درنا حلقه فيها 6 ديال غرزات الحشو. من بعد درنا تزايد الصف الثاني. دابا الصف الثالث غادي الصف الثاني غنساليوه باش نبداو الصف الثالث. يعني غندخل الكروشي هنا، غادي نخرج هنا، وديما كنزاد كما قلت لكم في الحشو غرزه بسلسله واحده. اذا هاد الصف غادي نزايد باش غادي ندير واحد، غادي غرزه، وغادي دابا وحده غندير فيها غرزه حشو وحده، واللي موراها غادي ندير جوج. هذا هو التزايد في الصف الثالث، غرزه وحده اللي موراها جوج في نفس الغرزه. نبين لكم هنا. دابا هنا غندير غرزه واحده في الصف اللي غادي ندير موراه، غادي ندير جوج. اذا الصف هذا غادي ندير وحده، اللي موراها غندير جوج. نكمل الصف ونرجع. اذا دابا وصلنا للغرزه الاخيره، ها هي ديال جوج، يعني جوج في نفس الغرزه. هنا وحده وهنا في التالي جوج غرز، في يعني تزايد جوج غرزات الحشو كندخلوها في هاد الغرزه. دونك غادي نسد هاد الصف الثالث فوالا في هاد الغرزه الاولى هنا في السلسله الاولى، وغادي ندير سلسله.
هنا كذلك غندير تزايد. علاش؟ باش هاداك لا باز ديال لو باني ولا القاع ديال لو باني باش يجيني هكا شويه كبير، باش ديك الساعه نطلع السور ديالي ولا نطلعه عموديا، هذاك باش بو افوار هذاك لو فوليوم. اذا غادي نمشي هنا، غادي ندير دابا كيفاش تزايد في الصف الرابع. عندي ندير غرزه تحشو في الاول، غرزه منفرده، ولكن في الغرزه الثالثه غادي ندير جوج الا فوا، جوج غرزات. كيفاش غندير هنا؟ اذا غنمشي للصف الرابع، كيفاش غندير ليه؟ كيفاش غيكون التزايد؟ دابا في الاول قلنا تزايد بجوج، شويه بواحد جوج، دابا بواحد واحد جوج. يعني غندير هنا غرزه، هنا سلسله وحده، وغادي ندير هنا واحد، وحده منفرده، وحده منفرده، هنا غادي ندير جوج، جوج على فوا في غرزه وحده. غنعاودها مره اخرى. غرزه منفرده هنا، غرزه منفرده، هنا جوج خطره وحده في غرزه وحده. غنبقى بحال هكا تنكمل هاد الصف رقم 4. اذا هنا درت، هنا شفتو معايا مزيان، هنا درت وحده منفرده، وحده منفرده، وهنا غادي نزيد جوج. ديجا كنت درت جوج، درت وحده. اذا هنا اذا هنا درت وحده منفرده، وحده منفرده، هنا غادي ندير جوج. صافي سالينا الصف رقم 4. دابا الصف رقم 5. اذا هنا واحد جوج ثلاثة 4. الصف رقم 5 غنديرو التزايد ديال وحده منفرده، وحده منفرده، وحده منفرده، وعاد تزايد. غادي نوريها لكم هنا. اذا غادي ندير نزير هادي، دونك ندخل في هادي، ندير كالعاده سلسله وحده، ندير وحده منفرده، ندوز اللي حداها، ندير وحده منفرده، ندوز اللي حداها وحده منفرده، ولكن في هاد الرابعه يعني من دوزو 3 منفردين، هذه غادي ندير جوجات. اذا هنا وحده وحده وحده، وهنا جوج. غنبقى نكمل الصف رقم 4. دابا ساليت، درت جوج الغرز الاخرين، دونك غنمشي للسلسله هنا رقم 1 في الصف ديال الصف رقم 5. دابا درت تزايد بثلاثة، بثلاثة، ثلاثة فردين، وحدين مضاعفين، وحده مضاعفه. دابا على حساب الا بغيت نكبر مثلا، دابا هذا هو لا باز ديال لو باني ديالي. الا بغيت نكبر غادي ندير 4 فرديين، وحده مضاعفه. بغيت عاوتاني ندير شي باني كبر من هكا، نبقى غادا 5 فرديين، وحده مضاعفه، 6 فرديين، 7 فرديين. انا غنوقف على هذا الحساب، على حساب لا بيلوت دو لين اللي عندي. دابا غادي نمشيو، غادي نطلع يعني سالينا لا باز ديال السله ديالتي. ودابا غادي نمشيو باش نطلعوها. شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير صافي، انا سديت هنا الصف الخامس، غادي ندير سلسله ديال الارتفاع. دابا غنمشي غندير غرزه، غرزه حشو في كل سلسله هنا، يعني في كل سلسله هنا
كل سلسله غندير غرزه حشو. واحد، جوج، كندخل الخيط هنا، كنخرج الخيط عندي جوج حلقات، كنخرج هنا، كندخل الخيط هنا، كنخرج الخيط عندي جوج حلقات، كندير الخيط مورا الكروشي وكنخرج مورا جوج حلقات. غادي نسالي هاد الصف ونطلقاو. اذا غادي ندير، غناخد سلسله الارتفاع وغادي ندخل الخيط هنا. دابا صافي سالينا كما قلت لكم ديك لا باز ديال الباني ديالي. دابا غادي ناخد هاد السلسله، ما غاديش ندخلها من هنا باش ندير غرزه الحشو، لا غادي ناخد من هنا بحال لي غوليف اون اغيير، ولا كتاخد هاد السلسله، هاد البلاصه اللورانيه هنا، وكندخل الخيط وكندير غرزه الحشو. كندخل الخيط عاوتاني هنا، كنجيب معايا الخيط، عندي جوج حلقات، كنخرج الخيط، كندخل الخيط هنا، عندي جوج حلقات، كنخرج الخيط هنا. هذه كتسمى غولييف اون اغيير. هنا نكمل هاد الصف ونطلقاو. اذا هنا كما من سالينا هنا، غادي كيفاش غنديرو في الصف الاخر، يعني باش نطلعو لو باني غنديرو واحد كتسمى بوين غولييف اون اغيير. يعني شنو، كندخل الخيط هنا فهاد ماشي هنا كامل، لا كندخل هنا، كنخرج هنا، عندي جوج حلقات، كندير هنا، ندخل هنا، عندي جوج حلقات، كنخرج هنا، كندير غرز الحشو لا ماي سيغي. غنكمل هاد الصف ونطلقاو. اذا هنا وصلت لاخر غرزه حشو في ديك كما قلت لكم السلسله هنا في اللور ديالها هنا. دونك هنا غادي نمشي لهاد الصف اللي درنا ديال التزايد، عفوا الصف ديال باش غنطلعوا لو باني. دونك هنا غناخد هنا باش متبقاش هاد لابارتي ديفورمي، غادي ندير واحد، غنطلعها دابا هنا خدمت بالغرزه الحشو، هنا غنخدم غرزه السنبوله. يعني غناخد هنا هادي وغندخلها في هاد لو في هنا، هذا راه لو في شويه قاصح، وغادي نخرجها هكا. فوالا، وغندير غرزه الحشو. غير هو غرزه الحشو كدير هنا نورمالمون، انا لا غادي نخدم في هاد لي في. غنخرج هنا، هنا نمشي لهاد الفي هذا، هاد الفي وغندخل فيه هنا، هاد لو في هذا. صافي غندير في كل، ما كاين هنا لا تزايد لا والو، يعني كل غرزه غندير فيها غرزه في. نساليو هاد الصف ونطلقاو. اذا وصلت الصف رقم، دوزت دابا الصف رقم 3 باش كنطلعوا الباني. غادي ندخل هنا، من ساليت هذا غادي ندخل هنا، كيفاش كنسالي الصف، كندير هنا منزلقه، كندير وحده ديال التزايد، اذا هنا من سالينا هنا غادي نديرو، يعني صافي هادي لا باز ديال الباني ديالي. دونك هنا غادي ندير اطونفك هنا، يعني هنا غادي ناخد هادي، غادي نسالي هاد لو رون ديال لا باز ديال الباني، غندير هنا، غندير منزلقه،
وغادي ندير غرزة سلسلة ارتفاع. هنا ما كاين لا تزايد لا والو، يعني كل غرزة غادي ندير غرزة حشو واحدة، غرزة حشو واحدة. هكا واحد، جوج، غنبقى غادا حتى نكمل هاد الصف. اذا هنا ساليت الصف الاولاني في الارتفاع ديال هاد لو باني. من بعد هنا غادي ندخل هنا، ماشي غندير سلسله الحشو، غادي بون هي فيها سلسله الحشو ولكن غادي نديرها هنا في هاد لو في باش تجيني بحال السنبوله. غادي ندخل هنا الخيط ديالي، غادي ندير هنا، غنعاود هنا، غادي ندير الخيط ديالي هنا، يعني تقريبا هذه غرزه الحشو، غير هو ما كدارش هنا، لا غنمشي لهاد لو في، هاد الفي اللي عندنا، ندخل هنا ندير غرزه الحشو ديالي. غنبقى نكمل الصف ونتلاقاو بعد. اذا انا وصلت للاخر ديال الصف رقم 3 في الارتفاع ديال هذا الباني. واحد، ديما كندخلو في هذيك لو في، من بعد ندخلها هنا، ديما ندخلو في هذيك لو في، من بعد ندخل هنا، هكا غنبقى غادا بحال هكا حتى ندير هذيك لو في في كاع لهذا، ونشوف الارتفاع اللي بغيت هذا الباني يكون قد هكا في الطول، ولا يكون هكا نزيد شويه على حسب شنو انتي بغيتي ديري في الارتفاع. انا مازال غنزيد فيه على حسب لا بيلوت اللي عندي، ونتلاقاو باش نشوفوا النتيجه. اذا درت هنا 5 ديال، كما قلت لكم 5 ديال الصفوف ديال الارتفاع. اذا هنا غنكمل، هنا غادي ناخد صافي ساليت هاد الصف، غادي نمشي ننقز هادي، وغادي ندير هادي هكا، وغندير بحال هكا، وغادي ندير منزلقه، وغادي ندخل هادي هنا. فوالا هادو خصني ندير لهم ضروري تنظيف. اذا هنا غادي ناخد ابره ديال التنظيف، وغادي ندخلها هنا باش بور فيغ لا فينيسيون، باش ندير فينيسيون. غادي نحاول نخبي الخيط بحال دابا ندير هنا مثلا، هاد الفيل راه شويه قاصح، صافي غنقطع هاد لو ريست اللي بقى هنا. كذلك انا غادي نقلب هاد لو باني، هاد الخيوط اللي عندي كاملين غادي خصني نخبيهم، يعني بنفس الطريقه.
صافي غادي نخبيها الطريقة ونتلاقاو باش نديرو لو بتي بابيون. نورمالمون نقدروا نديكوريوها بشي وردة ديال نصايبوها بلي روبون ديال الحرير بشرائط الحرير، ولا الوردات اللي واجدين ديجا بري فابريكي لصقوهم. انا غادي ندير ان بتي بابيون في النوار، نتلاقاو كيفاش نصايبوه. باش نصايب هذاك لو بتي بابيون غادي ندير غادي ناخد هاد لو فيل كيعجبني بزاف بحال القطيفه ديال الفيلور، دوبليتو باش تجيني هذيك لو بابيون يجيني متماسك ديك الفراشه. اذا غادي ندير 12 سلسله، ندير 13 سلسله، وغادي ندير في كل سلسله من بعد 13 غرزه حشو. دونك بحال هكا. ديجا دابا وليتو عارفين شنو هي السلسله. كناخد الخيط مورا لو كروشي، جو تير كنجبد الخيط، كندير الخيط مورا الكروشي، اذا هنا درت 13 سلسله. غادي ندير وحده ديال الارتفاع، ديما سلسله الارتفاع، ومن بعد غادي ننقز الاولى وغادي نمشي للثانيه وغادي ندير غرزه الحشو ولا لا ماي سيغي. غادي نبقى بحال هكا. غادي تشوفوا الكور نيميرو 1 الدرس رقم 1. غادي نبقى بحال هكا حتى ندير واحد غنوصل حتى 6 هكا، 6 ديال الصفوفه، ومن بعد نتلاقاو باش نوريكم كيفاش غادي نديرو لي بابيون. صافي ساليت هذاك 6 الصفوفه ديالي. دابا سديت الخدمه ديالتي وخديت برات ديال فينيسيون واحده اخرى رقيقه على هذه، لان هذه كانت تخلي لي هنا التقبه كبيره. دوكو درت هذه. غادي نحيد هنا، غادي نخبي الخيط عاوتاني. اذا غناخد هذا الخيط نخبيه هنا. اذا انا صافي تقريبا خبيت الخيط ديالي، كيلكو فينيسيون ديال هاد لو بابيون. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ناخد هكا وغنطويه مع هنا، غادي نطويه هكا صافي، وغندوز الخيط ديالي هنا هكا. صافي من بعد ما سليت لو بابيون غادي ناخد لو باني ديالي وغادي نسونطري لو بابيون غيجيني الوسط هكا. سوا غادي نديرو بالخيط، انا جو بريفير نديرو باللصقه، نلصقو هنا. من بعد غنوريكم مي غنلصق، غنوريكم لو باني كيفاش جا. بون فوالا لصقت لو بابيون ديالي افيك هاد لو بوين، سو جولي بوين ديال السنبوله. زعما كنصح اي وحده بغات دير لو كروشي تبدا بان باني. علاش؟ باش كونسا تجمع لي زافير ديالها، لي سيزو، لي كروشي، لي زيغوي، ويكون دي بواط دو رانجمون، دي باني دو رانجمون بلوتو. ميرسي.